يعني ماشي بحال هادوك كيكونوا مخدومين ب la machine، قويت عليهم la machine. خديتي زينيه وتصدات لك، اجي نوريك علاش. اهم حاجة هو يكون عندك العيار ضروري، لان العيار هو اللي غادي يبين لك السينيه واش تبقى لك مزيانه ولا لا. بالنسبة للسينيه، عندنا السينيه ديال برا وعندنا السينيه ديال البلاد ديال فاس. باش تعرفي السينيه واش غتصدى لك ولا لا، عيار ضروري غتحطي عليها، une fois غادي يلصق هذا حديد، يعني غتصدى لك هاد السينيه هادي. بالنسبة لديال البلاد، الصناعة التقليديه، هذه راه مخدومة باليد، يعني من الطرزه ديالها راه باينه. ها العيار غنحطو عليها، هذا نحاس، يعني ما كيشدش فيه العيار نهائيا، في الرجلين في اليدين ما عمرها ما تصدى عليك. بالنسبة حتى الخدمة تبارك الله راه باينه، يعني من ناحية ال finition هذه راه الزواقه ديالها راه كتبان شوية مطروزه حيت خدمة ديال اليد. بالنسبة لل finition راه مفينيه. الخدمة ديال فاس كتكون الطرزه يعني باينة خارجه، ماشي بحال هادو كيكونوا مضربون غير ب la machine بالماكينه. انا نصيحة من عندي، لا ياخذ السينيه بقى ياخذ يعاود يعاود، ياخذ شي حاجة مزيانه ويهني راسو. بالنسبة لهادو راه كيضربوا واحد المدة طويله، عندهم واحد الصقله كيقولوا لها صقله غبرة بيضاء، كتحكم بها كترجع في اللون ديالها. ومرحبا بكم في ليم ديكو. لوم ديكو.